يعني هاي ادوية وفيتامينات ومكملات غذائية، وهاي مستلزمات طبية مال قسطره وعمليات مخفية خلف عده يدوية. نشوف هاي شنو بعد عندك هنا؟ ها؟ هاي شنو هذه؟ هذه كيجات مال الاكسجين. لازم نتابع كل من متورط بهذا الموضوع، كل من سهل، نقل، اتفق، شريك، لهاي جريمة تعتبر الجرائم الكبرى المضرة بصحة الناس. وراح نظل احنا بين فترة وفترة نزور هاي المنافذ بشكل مفاجئ حتى نشوف بشكل ميداني شنو اللي جاي يصير. البلد والشعب العراقي أمانة في أعناق الشرفاء.